عاودت وليت لكم، رانا دوكا مع التحكيم، un endroit كيما حنخليكم تشوفوا. Alors ماذا بيا تشوفوا كيفاش راهم يحكموا، تشوفوا les détails اللي يهضروا عليهم. هادو النقاط اللي رانا نقطو، وكل واحد la note تيمتها، détails الصغار. يعطوا لهم l'importance، حتى كيفاش يلصقوا les fleurs لازم الخدمة تكون nette. تشوفوا كيفاش راهم يخزروا. عطاك واحدة اخرى، عطاك خير شو كنا كامل كيف كيف. هنا ويحكي عن الطبقات، طبقة فوق طبقة، اللي ماهيش حاجة سهلة باش. كاين même sculptage تاع les fruits، دوك نديكم تشوفوا عم بداو يحطوا. C'est des grands chefs étoilés اللي راهم حاضرين، même حتى les stagiaires واقفين معاهم، يخلوهم يسمعوا، يخلوهم يشوفوا باش la prochaine fois يعرفوا. حنا غدوه les maréchals jury راح يكونوا تاني حاضرين. ميرسي. انا غير انا شيف امل من المغرب، وكاين تاني شيف يحيى من سوريا، العرب اللي راهم حاضرين في هذا ال festival، à part كامل les pays نقول لكم tropical، chinois، فيتنام. We focus everything on the front, but the back is a bit easy. I think the basket is very nice. 不错啊，但是没有叶子这个花。Supposed to have flower，哎，supposed to have leaf. Leaf come together，那个叶子应该有。The work is very good. Every single thing you see, you see one by one. I think the work is very good. نوريلكم شوية ما بيد نكمل les notes. انا دوكا في la moitié. شوفوا الخدمة كيفاش. عندهم ال cake design، يعني يخدموه vraiment à la perfection. شوفوا même هذا، شوفوا le geste هذا، شوفوا imagine هاد le gâteau كيما قلت لكم، voilà يزغد وحده. تشوفوا à peu près برك وين وصلوا في الخدمة، وين وصلوا في les techniques. هذا غوبو، وشوفوا هنايا les détails تاع les détails راهم واجدين، راهم حاضرين les détails تاع les détails، le coffre، les tableaux، le tableau dessin. شوفوا وكل حاجة comestible، كل حاجة تنتكل، ما كاش حاجة اللي راهي هنايا ترمى ولا ما تنتكلش، كلش ينتكل كلش. شوفوا تاني هذه. شوفوا les détails تاع les détails، حتى la colle، حتى les étages، حتى la façon، حتى les couleurs. And then he stand on one already, then he start to paint. في les gâteaux تاوعنا حنا غدوه ان شاء الله يحطوا. Alors على بالي بلي rien à voir، ما كاش كيما الكاطو تاعنا. شوفوا هنايا trompe-l'œil، هذا c'est un gâteau trompe-l'œil، يبان un plat mais هو carrément gâteau، كل حاجة حلوه، يعني مداير غير بلا حلو. ساعتين نزيد نوري لكم. Voilà، on dirait un plat mais هو كاطو. شوفوا les côtelettes mais راهم كاطو تاني trompe-l'œil. شوفوا الجلبانه تاني. C'est bon امل؟ لا ماشي c'est bon. خير. Alors راني وريت لكم، مازال حنا دوكا التحكيم تاع ال cake design راهو اليوم، ومازال une autre spécialité راح تاني تكون après. كل ما تكون تاني حاجة جديدة راح نوري لكم. نوري لكم برك le sculptage تاع les légumes et fruits، sculptage تاع les légumes et fruits. شوفوا هذيك la méthode، هذا كيما نقول لكم trompe-l'œil. شوفوا هذا كاع يتي gâteau rose، بصح هو ما راهوش plat. هذا هو sculptage. وهذا الشيف يحيى، شكون ما يعرف الشيف يحيى؟ تصوريه، لا تصوريه، انا مصورهم كلهم فيديوهات. OK، تبعتهم لي ببعث بعدين. لك اياهم كلياتهم. تسلم تسلم، شكرا. مصورهم صور ومصورهم تسلم. فيديوهات. تسلم، شكرا. يعني اخذ zoom واخذ هي مشان نعرف من المناطق اللي بدها تتحكم عليها الصح ولا ايه. ممتاز ممتاز ممتاز، عاملين شغل كويس. هما ما شاء الله عليهم في الكيك يعني كل احترافية. طبعا اكيد. انت بتحب الحلويات الجزائرية؟ طبعا. غدوه ان شاء الله يكونوا حاضرين. يا رب. وحخلي لك يعني علبة معتبره ان شاء الله。估计有那种也是我吧，肯定很大。 الشاشة راكي تشوفي الخدمه. حنا رانا معاهم. انا شوفوا سرقت روحي باش نوري لكم باش تشوفوا. Ça va؟ لقيتي روحك؟ وش بيك؟ رانا في المسابقة، مدام نوال هيك jury. ثاني هذيك المرة كنت معكم لابسة ديالها. مغربية. من الجزائر غدوة إن شاء الله نديرو نحطو الحلويات وعندنا طبخ. النظافة، النظافة وآخر شيء الترتيب الصحن، صح؟ التذوق 50%. نظافة. نظافة 10. تزيين 10. العلامة كاملة كلها كاملة. مش لازم نلبس مثلا حذاء لا. جلد اسود ولا شيء. لا يعطيوك هما المئزر. مئزر مع سروال اسود. هم كنا شو اسمه بنطلون قماش. بنطلون اسود. زي هيك. اسود. مش لازم يعني قماش، يعني قماش بس. لا هما هلا هذا كان كمية كبيرة. اللي بيزيد اللي بيزيد بيخسر عليه شيء هيك. بيخسر عليه نقاط؟ لا لا. بيزيد، ما بيزيد، ديروا اثنين اطباق، طبقين. طب هناك شفنا حاطين مثلا على كل صحن في صحون محطوط عليها لزقه وردية، ايش يعني؟ لا هذاك للهيه. هذا هناك. هذوك حلويات. لا لا، اطباق اكل. إيه، نعم. اطباق اكل. mais حلويات. شو mais حلوة؟ يعني مش حلوة؟ mais حلوة حلوة حلوة، مخدوم على شكل حلويات. لا اكل اكل. اكل. هناك. اكل. على شكل حلويات. على الشكل. على شكل حلويات. واكل mais حلويات، ذوق حلويات. ما فيش فيها ملح. ما فيه ملح، فيه سكر. ايوه. عجينة السكر. زيادة عليها نقاط، نقسم عليها نقاط. طب لازم المنيو بنكتب منيو مقادير. كم من جرام ولا من غير؟ من جرام. بالجرام. أنا دوكا الوحدة نتاع العشية، 1:30 هنا في الجزائر، رايبك أو الليل. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا مهنيين، ان شاء الله تكونوا فرحانين. Alors رانا en plein responsabilité اللي هي التحكيم على les plats اللي راكم تشوفوا فيهم يوجدوا فيهم. نخليكم تشوفوا واش راهم يديروا. نبداو من la première table. هنا شوفوا معايا غاشي كبير. كاين les deux côtés، ال côté هذاك اللي ماشي حلال وال côté هذا اللي راهو حلال واللي رانا فيه حنا. هنا راح تكون المنصة للتكريمات واللي هي كانوا les gâteaux، ومن هنايا كاين l'exposition تاع les artisans. يعني كل حاجة اللي تنتكل راهي هنايا، même حتى les robots، les électroménagers et tout. سنوري لكم هذه راهي توجد في le plat تاعها. شوفوا les notes اللي عندنا. هاي بدات ال dressage، بيدرا واش راح دير. Alors هاد l'endroit كيما نقولو حنايا سافكس، mais فيه كلش مفتوح على بعضه. Alors شوفوا هذا دايرين quantité quand même. هاو بدا في ال dressage. شوفوا la propreté، يمدوا لها beaucoup d'importance، و c'est vrai هي الصح. النظافة ثم النظافة ثم النظافة. يخدموا بزاف بالوراق les feuilles vertes، راني نشوف فيهم قريب واحد 3 ولا 4 شيف راهم يخدموا بهم. وهاد les chefs اللي راهم اليوم واللي راكم تشوفوا فيهم كامل يخدموا في les grands restaurants. شوفوا sur place يخدموا بالنظافة بالرزانه. انتم تذوقوا وتشوف. وباش نوري لكم تاني باش يجيبوا les affaires تاعهم ولا يجيبوا دوزانهم، دائما تقولي راح رايحين يديروا voyage. شوفوا ب la valise، هاد la valise هادية اللي يحطوا فيها كامل les ingrédients دوزانهم ويحطوهم بالترتاب بالنقاء بالنظافة. Oui voilà هاد les assiettes تاني راهم دايما بال vert. كي ما خدمتش ب les feuilles راهي خدمت ب la couleur. يحبوا بزاف la nature، يحبوا بزاف. شوفوا كيما هنا تاني la même chose. Dressage تلقاو فيه دايما كيما بلادهم خضرة معمره غوابي، معمره شجر، معمره حشيش. حتى les plats تاعهم يبازيو عليهم باش يكونوا فيهم هذوك les feuilles و la couleur verte. هذا خلاها مشعله، هذه هي وهي تدريسي في le plat تاعها. زيد نوري لكم. هذا وين بدا. قلت لكم les chefs ولا les candidats اللي راهم يبريباريو ويجوزوا هاد le concours كامل يخدموا في les grands restaurants هنايا في ماليزيا. نوري لكم la table ولا ال candidat اللي عجبني بزاف. علاه عجبني؟ Parce que خدم وجاب كل حاجة. شوفوا كيفاش ينحي ويديباراسي، جاب كل حاجة en inox، كلش en inox. شوفوا ديك la rapidité وسوبالا في يديهم. Les gants سوبالا. قلت لكم هنايا le côté حلال و l'autre côté اللي راهو ماشي حلال. هاهم يبريباريو. والناس كامل تشوف. التاويل كامل واجد. هذاك هو الوقت. 开始。 La pression mais ما تبانش عليهم la pression، صح راهي بزاف parce que الوقت ويمدوا لهم 45 minutes pas plus، mais راهم يخدموا calme. هذه مولات البيض اللي دارت les œufs plats. ما على باليش شحال الساعة عندكم في Alger، mais هنايا في ماليزيا راهي 1:30. ال plat تاعها قريب يكمل، les plats تاعهم كامل. شوفوا هنايا هذا اللي دار ال dressage تاعو او كلش نقيقي، شفتوا كيفاش تمتم تقول ما كانش واحد طيب. les plats هم واجدين. هذه دارت الباذنجان les frites وباين بلي le riz الروز هنا دايما حاضر. باش تعرفوا بلي ماليزيا بلد مسلم، mais كاين اللي تاني اللي يطيبوا ب les boissons alcoolisées، même حتى كيما قلت لكم ذبيحة ما كاش، يعني ماهوش اكل حلال. و quand même كي مقبل ما نجو عطاونا formulaire نعمروه، وكل واحد كيما حنا bien sûr قلنا بلي عندنا اكل حلال، خلاونا في هاد البلاصة هادي. و l'autre côté كيما قلت لكم normal، رانا ما رقدناش يومين، رانا عيانين grave، mais رانا واقفين. غدوه ان شاء الله les gâteaux traditionnels مع les plats traditionnels راح يكونوا en place، هم programmés pour demain ان شاء الله. C'était prévu اليوم، mais le fait اللي على بالنا بلي كانوا عيانين، وحنا اليوم 5 كنا déjà شربنا قهوتنا ونستناو في البوس باش يجيبنا، donc كان عندنا التحكيم، mais هما كانوا عيانين وحنا تاني كنا، mais ما حبيناش نزيدو نتعبوهم، alors داروا لهم une faveur، قالوا لهم ماشي على اليوم غدوه، وان شاء الله غدوه يكونوا en pleine forme ويخدموا خدمة، هما خدموا وجدوا، mais ان شاء الله la présentation تاخذ un grand succès ان شاء الله. واش رايك؟ قلت لك elle est professionnelle، elle est pro، oui عرفنا انه professionnelle. انا ثاني هذا هو اللي les détails تاع les détails يمد لهم l'importance. كل حاجة في بلاصتها وفي les normes. ما ماركيتيش ال vert حاضر، ما كاش les feuilles في ال vert، كاين la couleur في ال vert، كلش في ال vert سبحان الله. شوفوا la propreté هاد البلاصة هادي. كي نقول لكم هاد le groupe راهو وقيلا راهي شحال عندي هنايا 100 لا لا 405، يعني اليوم من 4 تاع الصباح هما يطيبوا، دوك راهم في العدد 400 وزيادة. alors باش تعرفوا هنا وملهيه وين الحلال وماشي حلال، راهم يطيبوا ويوجدوا في رواحتهم، وجازوا من 4 تاع الصباح لدوكا تقريبا 400. هذا اللي قلت لكم عجبني بزاف la façon كيفاش يخدم، و même temps تشوفوا الخدمة vraiment les détails تاع les détails ما نساهمش، كلش inox. وكي ما استعملش les feuilles استعمل les assiettes la couleur في ال vert. قلت لكم هنا ال vert عنده une grande importance، genre l'empreinte تاعهم. انا واحد ما قال لي، mais le fait اللي راني هنايا معاهم وفي التحكيم راني ن remarquer les détails تاع الصغار هادوك، راني نمد لهم l'importance. Ce qui fait دوك شفتو معايا نتوما تاني باللي soit décor يكون في ال vert، ولا l'assiette تكون في ال vert، ولا la touche هذيك الاخرانية كل واحد كيفاش يديرها في ال vert تاني لازم تكون حاضره. وشوفوا la propreté vraiment يعطيهم الصحة. مانيش فاهمه وشنو هذاك. شفتوا la feuille هذيك، وكيما هذه ما دارتش la feuille راهي دارت l'assiette تاني في ال vert. لكم نوريكم كلش، ما نخبي عليكم والو. كل ما تكون حاجة نشوفها تستاهل تكتشفوها ولا peut-être علاش لا تنفعكم، هذا bien بارطاجيها معاكم. قولوا لي بك شحال الساعة، شحال راهي الساعة عندكم؟ 5 minutes. او قعد لهم 5 دقائق. شوفوا هذا تاني. 5 minutes clear, huh? Okay. Finish? Can go off. Right. شوفوا la propreté. كون حنايا يكمل منا يطبعها منا ولا تطبعها من تحوش كامل تفهم. 6 OK على بها راقدين. 45 minutes راهم كملوا من قبل الوقت. الله الله نادو راحو تاني 6:30. ان شاء الله نهاركم مبروك، ان شاء الله طاقة الايجابية. حنا رانا عيانين والله والله واحد العيا، mais لازم. على بالكم شحال درنا؟ 16 ساعة، 16 heures de vol. يعني 16 ساعة وحنا في السماء. ما نحكي لكم شحال راكم رجلينا راهم منفخين grave. La circulation، imagine هذيك la position assise خلاتنا. شوفوا هنايا تاني قريب يكملوا. ما كاش بلاصة نقولوا ما تكفيش، ولا ما كاش الوقت يقولوا ما يكفيش، ولا يسيبوا سبه في حاجة، ولا تلقاهم يقصروا، ولا تلقاهم يضحكوا، ولا تلقاهم من جهة واحدة اخرى يدومونديو l'aide من عند حبابهم ولا فاميلتهم ولا والو. تلقى حاط راسو في الطابله تاعو le plan de travail، ولا حاطه راسها في le plan de travail، توجد ما تخزر لا من تاكله على روحها، على دراعها، تاكله على les capacités تاعها. جاية لهنايا ولا جايين لهنا باش يعرفوا le niveau تاعهم. هذه هي une compétition كيما نقولوا، مسابقة في كل مصداقيه من les jurys، وهما تاني مع روحتيهم. Le plat واحد يدريسيو deux assiettes، وواحد يروح les jurys وما داك تشوفوا كي نبداو ندوقو، وواحد يروح لل public يشوف. هاكو تشوفوا هاو يديه وما داك نوري لكم وين راح ندوقو، وواحد اخر يروح هاو داه يروح لل public. وكل حاجة ماشي بالاسم، بال matricule، يعني un numéro. Les numéros هذا كيما حنايا رانا كاتبينه هنا وهو محطوط عندهم. هم قريب يكملوا كامل، c'est bon vraiment، يعطيهم الصحة. والله حاجة اللي عجبتني، ولا واحد اضحك ولا خزر ولا دار من ولا من، ها يلموا في les affaires تاعهم، ينقوا في les tables تاعهم. قولي ما طيبوا. راك تشوفوا هاي تغسل في la vaisselle، كلش نقيقي، كل حاجة تعاود تولي لبلاصتها. غدوة les gâteaux تاعنا راح يكونوا حاضرين، les plats traditionnels تاعنا راح يكونوا programmés. حنايا والمغاربة les Syriens تاني اللي راهم قلنا بلي هنا في ماليزيا وهذا ال festival هذا ما كاش العرب à part حنا والمغاربة وسواره، voilà اللي راهم حاضرين. والاخت واقيلا من فلسطين، واش راح ديري غدوه؟ المسخن ان شاء الله. على الساعة كم؟ من 10 ل 11. 10 ل 11 ان شاء الله. من 8 ل 9. زوجك حيعمل كفته سردين. سردين ان شاء الله، بالتوفيق ان شاء الله. انا الصحن تاعي تمام، الصحن تاعي كم حبه؟ Madame Nawel, l'équipe algérienne, c'est pour quand؟ L'équipe algérienne, c'est pour demain, إن شاء الله. Alors, اليوم c'était prévu, mais كانوا عيانين ولازم يكونوا في la réception 5 heures du matin, ce qui fait ينوضوا من قبل، ومع le voyage اللي قلنا 16 heures de route، de vol plutôt، ودرنا تاني l'escale، les gâteaux شوية تكسروا. Alors ماذا بينا كنا حابين نمدوا لهم شوية وقت باش يعاودوهم ويسقموهم. مزيا خداوها en considération، صافي دوكا au lieu اليوم داروها غدوه ان شاء الله. غدوه راح يكون vraiment قلبنا على بالكم ماشي سهله. راهم كملوا. Alors les plats كامل راحوا. نوري لكم راكم تشوفوا خلاص كملوا. Le dernier هذا قلت لكم شفتوا le meilleur وكما كان الحال. واو. I clean the kitchen first. Ah. بال technique la présentation، المساحة ديال ال plat خلاها هي هذيك. Les normes. وعاد هو الوحيد اللي خدم ليا la quantité ديال البروتيين اللي عاد كفاني ل personne واحد، لانه طبق فردي. Très bien. Alors سمعتوا شيف امل قالت لكم l'assiette تاعو كانت في les normes و même il a respecté l'espace et la distance تاع le décor. وانا كي شفتو مع الاول قلت لها بلي هذا il est professionnel parce que كل حاجة عطالها l'importance. شوفوا تمتم لما عن يدوهم البلاصة ينقيوها، وهذا هو هنايا اللي راح تكون dégustation. نعم. Alors نخليكم هنايا راح ندوقو، قال لكم c'est confidentiel، ما نقدروش نحطوا le portable داخل وتشوفوا، حاجة سرية هذه هي، لازم الواحد يحترم. ونقول لكم كي يكون حاجة تاني جديدة راح نبارطاجيها معكم. Thank you. حابة بارطاجيها معكم. قالوا لي c'est confidentiel، ça se fait pas تفيلميو parce que حاجة سرية. Alors هنايا راكم شفتوا لازم ن respecte la loi تاعهم. ونقول لكم voilà يعطيكم الصحة، دعوه خير l'équipe algérienne pour demain، وان شاء الله يا ربي من العشية كاش ما يكون جديد اني bien sûr نبارطاجيه معاكم. Allez ملاقاه الخير يا وجه الخير، ونهاركم مبروك ان شاء الله.